القريدس موضوعنا اليوم مع رندا فهد بإيت سمارت. صباح الخير رندا. صباح النور. المسابقة أكيد وخبريتك اللي منطرة وكمان اليوم عن القريدس. طبعا نعرف إنه القريدس بيعمل كوليسترول، بدنا نعرف قديش بيعمل كوليسترول. لا اليوم رح نوضح كثير خبرية الكوليسترول والقريدس، رح نحكي عن منافع القريدس، وطبعا مش بس هيك رح نخبر شوي كيف فينا نعمل مارينيشن للقريدس بطريقة كثير طيبة وبعدين نعملها سلطة. بس قبل اليوم عندنا رابح بمسابقة بيري لايت، فكان السؤال أي في مي أكثر، في عالم سألوني نقول لهم اعملوا جوجل وانا بالنسبه لي كان الجواب واضح. فاذا اي في مي اكثر 100 جرام من البابايا او الصبير، والبابايا هي فيها مي اكثر من الصبير. فكان عندنا رابحه اللي هي ماري كريستين كامل. ماري كريستين فيك تتصلي على مطابخ بيري لايت ليكونوا الصبايا عم يساعدوك ويبعثوا لك جايزتك. هلا اليوم رح يكون نزل عنا مسابقه الجديده اللي هي اي فيها نايسين اكثر او بي 3 اللي هو زبده الفستق او زبده اللوز. فاذا زبده الفستق او زبده اللوز اي فيها فيتامين بي 3 او نايسين اكثر. من اليوم بلشنا نحن نحط اجوبتنا على الفيسبوك بيجز ام تي في الايف او دي سي رندا دنيا فهد او بيري لايت هيلث سنتر. هيدا كانت كل شيء عن الكومبيتيشن. خبريتي لنرجع على خبريتي كانت عم تعمل احصاء للاشخاص اللي هن بيشتغلوا وكيف عم ياكلوا، شو هن مصاعب بضمن الشغل، مصاعب الاكل. وببين من وراء هالاحصاء ستيفاني كثير مزبوط انه الكل عم بيحاول انه ياكل صحي. طبعا من وراء عم نشوف قد في نقص بالفيتامينز والمعادن، قديش عم يصير عندنا امراض، فالكل اتجاههم هو الاكل الصحي. من الاشياء اللي بينت انه بالنسبه لهالاشخاص انه يكونوا عم يشتغلوا على الاكل الصحي هو انه يشتغلوا ما ياكلوا اشياء مقليه، يعدوا وحدات الحراريه او يعملوا كنترول على البورشن اللي بياكلوها، وكمان ينتبهوا على كميه النشويات اللي عم ياخذوها. ولكن بهذا كله كان عندهم صعوبتين. اول صعوبه انه اوقات واحد بيتعب من التفكير، لانه اذا بدنا ناكل صحي بيزهق وبيتعب. بدنا ناكل صحي، يعني كل يوم بدنا نفكر بهالاكل الصحي اللي نحن بدنا نحضرها بدنا ناخذها معنا. فاوقات ما عم يكون في مجال للتحضير، اوقات واحد كانه بيتعب بيستلشق شوي. وهون هيدي الشغله الثانيه طلع انه وقت يكون عندنا هالمشكل، هول الاشخاص عم يعانوا مشكل ثاني بالشغل، هو وقت يكون في احتفالات وبيكون عم يجيبوا البيتي فور والجاتويات او حدا جاي وقرر انه بدي روقكم كلكم كنافه او بدي روقكم كلكم مناقيش او لا اذا مره مش مشكله مزبوط. بس اذا ولكن دايما هالشيء عم يكون دائما، خصوصا كل ما كبرت سيركل بالشغل، كان في اشخاص اكثر هن اصحاب مع بعض، وخصوصا بين انه عند المحلات اما بالشغل وقت يكون عندك مؤسسات بيعملوا احتفالات، فبضل في ليفت اوفرز من هول الجاتويات والكرواسون واللي هن، فبصير ثاني يوم ثالث يوم موجودين للاكل. هلا هون اوكي صار عندنا مشكل، ولكن هل في كان حلول للمشكل؟ كمان بالاحصاء تبين، وهون كانت مفاجاه بوزيتيف وفيها تكون متوقعه، هو انه اللي كان عم يشرب مي ويتجه على شرب المي، هيدا الشيء كان كثير عم بيساعده. بشو رندا؟ اوكي، شرب المي كان عم يعمل 3 اشياء. اول شغله تبين انه هن عم يشربوا مي اكثر، لانه المي متوفر اهين من وقتها تكوني بالبيت او وقتها تكوني بمحل ثاني، يعني قريب بيكون المي عندك. بشغله ثانيه يمكن على الديسك تبعك حنان عم يجيب لك كبايه مي اما القنينه. شغله ثانيه انه وقتها يكون المي موجود بمحل معين بعيد شوي عنهم، هن ليرتاحوا. نتكاسل يمكن ما قلنا جليده نروح نجيب، ولكن الموظفين كمان هن عم يشتغلوا كثير ستريس، بدهم يرتاحوا، ما عندهم مجال يرتاحوا، بيروحوا يجيبوا مي، عم يروحوا يجيبوا مي، فهالشيء عم يخليهم عم يلتهوا اكزاكتلي. فبس مما شيء بوزيتيف. وثالث شيء تبين انه وقتها هن عم يشربوا مي وعم وقتها يجوعوا شوي عم يروحوا يلتجوا للمي، هالشيء حتى بفكرهم عم يخليهم عم يركزوا على الاكل الصحي، فما بيعود يروحوا ياخذوا حيلا شيء من الاكل اللي هو موجود قدامهم. وبنشبع قبل ما ناكل، يعني بنعبي بطننا ومعدتنا سو ما بنحس بالجوع، وهذا شيء كثير منيح للصحه. مزبوط. يعني فاذا هون باخر هالاحصاء هيك مثل كان الضوء الهايلايت، يعني كان على المي، انه انتم بالاوفيسز حاولوا انه تركيز على شرب المي رح يكون عم بيساعدكم على عده طرق، ومنها انه ما تكونوا عم تلامسوا اشياء انتم ما انكم مخططين لها. مي وقهوه. ايه مزبوط.
مظبوط. كمان القهوه بتشبع شوي اوقات. صح. بس ما بدنا ننسى انه نحن لازم نكون عم ناكل كمان، بدنا ناكل اكل صحي، لانه انا عندك من وراء خبرتي طبعا بلاقي انه كثير اشخاص بالشغل بيلتجوا لشرب القهوه كل نهار، اللي بيقول لي 6 فناجين و8 فناجين، وبنتبه اوقات انه هن حتى ما ياكلوا بيكونوا عم يشربوها، لا هون صار في كمان خلل، وهيدا شيء بنحكي عنه بحلقه بس كتار كمان بياخدوا ديكاف، بحبوا طعمة القهوة عشية أو شيء بياخدوا ديكاف، وهذا شيء كثير منيح. مش مشكل، بس أنا المشكل بيكون وقت تصيري عم تاخدي 6 فناجين و8 فناجين وعم تاخديهم بدال أكل، لا نحن بالنتيجة بدنا لازم ناكل وكمان فينا نشرب. موضوعنا اليوم عن القريدس، موضوع خاصة بالصيفية كثير بناكل قريدس. قبل ما بلش، ما طبعا هو بضمن موضوعي رح خبر كيف بدي أعمل هالسلد المهضومة، والسلد هي الأساس تبع هون القريدس، ونكون عم نحكي عن القريدس. أنا بهالسلد طبعا جايبة الخضرة معي، 3 كوب من الخضرة المشكلة، نحن فينا نشكلها على ذوقنا، ركة وأنواع خس وأنواع مختلفة من الخس. أوكي. هلا هون بهيدي السلد جايبة بنحكي على 5 جرامات من الليمون اللي هو مقصقص الصوتون، فإذا الأورنج اللي هو فينا نحطهم على السلد هيدي بهالطريقة. اوكي. كمان جايبه مقصقصه كمان حامض، 5 جرامات من الحامض، مش غلط. هلا في ناس بحبوا حامض، في ناس بحبوا جريب فروت، مثل ما هو متوفر. كمان بتطلع مهضومه، وطبعا عم نحكي عن شيء صحي وعم شيء ملون. فينا نحط غير فواكه طبعا الفواكه اللي بنحبها، بس تفاح او شيء. اكزاكتلي. هلا انا هيك وعامله الاناناس التفاح الاخضر هلا على هالاساس، ما في اطيب من تفاح الموسم، كثير طيب عم يكون. صح. للي بحب التفاح وما بيعمل له نفخه. اكيد التشيري توميتو عم نحطها كمان نزين فيها. هلا هولي الاساس مع 60 جرام من القريدس، فاذا 60 جرام من القريدس طلعوا عنا 4 حبات، فاذا بدنا ننتبه انه كل حبتين هن 30 جرام من القريدس. هلا طب انا بس 4 رندا، ما فينا ناكل 6. فينا ناكل هلا بنحكي فينا ناكل اكثر، فينا ناكل 20 حبه. هلا بنحكي قديش هن بالوحدات الحراريه، قديش هن قليلين، ورح نحكي قد فيهم بروتين وكل شيء، بس هي لانه سايد ديش، هيدي منا وقعه اساسيه، هيدي انتري اكزاكتلي. فمش بس فيها تكون وقعه اساسيه، بنكتر وقتها القريدس 100%. هلا هول القريدس طبعا بدنا نحكي اليوم على المارينيشن تبعونه. فنحن كيف عملنا مارينيشن؟ بالمارينيشن عندي اذا بتطلعوا 1 2 3 4 5 6 اشياء هي موجوده. شو هن هالاشياء؟ نحن عندنا هون الاوريجانو، فاذا عندي جرام واحد من الاوريجانو. عندي اكيد الثوم دائما حتى يعطي النكهه، جرامين من الثوم. عندي البندور، رب البندوره 10 جرامات من رب البندوره. فاذا هيدا الثوم، هيدا رب البندوره، هيدا الاوريجانو عندنا اياه. طبعا دائما عندنا رشه الملح الصغيره ابيض، عندنا البلاك بيبر كمان، عندنا رشه صغيره، وهون عندنا الهوت بيبر. فاذا بدها شويه حار عم تطلع لها لونها اللي هو احمر اكثر، وعم تعطيها هيك الشعطه اللذيذه. فاذا نحن هول كلهم رح نجمعهم سوا. برجع بقول عندي رب البندوره، الاوريجانو، الثوم، الحار، رشه حار، رشه بيبر بهار اسود، ورشه ملح. هول كلهم بنقع فيهم انا القريدس. دائما بدنا نتذكر انه نحن وقتها ننقع، هذيك الجمعه حكينا عن نقع الدجاج، القريدس، اللحمه، هذا كله كمان بيكون عم يحميها، عم يحمي من البكتيريا، وعم يعطيها موانع تاكسد كمان للمأكولات الحمات اللي نحن بناكلها. فاذا هون نقعناها ورجعنا بعدين حطينا لها على السلد. كمان شغله بقلب هيدي السلد لازم يكون في كمان صوص طيبه. فاذا الصوص اللي نحن بدنا نكون عم نشتغلها هون هي الصوص اللي فيها ماسترد. فاذا فيها ماسترد وفيها 20 جرام من الحامض، خردل 20 جرام من الحامض، وزيت، و5 جرامات من الزيت، لانه هيدي السلطه بيلبق لها شيء سمبل. مزبوط، يعني تناخذ طعمه القريدس والمارينيشن اللي فيها. فهي هي الصوص اللي نحن عاملينها، وطبعا هي بنقدر نحطها على كل هالسلطه اللي بتشهي.
فاذا هون عندنا هيدي السلد كلها سوا بتحتوي على 208 وحدات حراريه، فاذا شفتي ستيفاني هون اتس لايت كثير خفيفه، بنقدر نحن نكون عم ناكلها كولاسيون مزبوط، وبتحتوي على كميه كبيره من البروتينات. هلا لنرجع على موضوع الكوليسترول. وقت احكي انا عن القريدس، فاذا عم بحكي اجمالا بنحكي على 3 اونسز، او اللي عم نحكي على 90 جرام تقريبا من القريدس، فاذا عم بحكي هون على 6 حبات من القريدس بهيدا الحجم. وقت نحكي 6 حبات قريدس هول كلهم على بعضهم فيهم تقريبا 117 وحده حراريه. فاذا الكالوريز فيها كثير قليله. هاي اول شغله. ثاني شغله بيحتوي تقريبا على 20 جرام من البروتينات، فاذا كميه البروتينات فيهم كمان عاليه. ولكن كمان هن بيحتووا من الدهنيات اللي بيحتووا عليها هو الكوليسترول، بيحتووا تقريبا على 107 ملي جرام من الكوليسترول، يعني بيحتووا على كوليسترول تقريبا من قد بيضه صغيره. اوه ماشي، يعني سافا فاين، مش انه نخاف. مزبوط. لاقول لك لثلاث اشياء ما بدنا نخاف منها. اولا نحن مسموح لنا بالنهار بالنسبه للامريكان هارت اسوسيشن نقدر ناكل، حتى الشخص اللي معه مشاكل بالقلب يقدر يوصل لل 200 ملي جرام من الكوليسترول يوميا. فاذا نحن وقت اخذنا هالست حبات اول شغله ما وصلنا لهيدي ال 200 جرام، ما قلتنا 200 ملي جرام. مزبوط. الشغله الثانيه هون مش بس عندنا الكوليسترول موجود فيها الاوميجا 3 اللي هي شغله كثير مهمه، ونحن بنعرف قديش الاوميجا 3 هي بتحمي القلب، والاوميجا 3 كمان بتحمي الدماغ. هلا لانه موجود فيها الاوميجا 3 اللي هي عم تحمي وبالشكل اللي هو بيحمي حتى هالشيء بين انه وقت اشخاص انعطوا كميه كبيره من القريدس ياكلوه على كذا يوم، تبين انه الاتش دي ال اما الكوليسترول المنيح علي عندهم. اوكي، ولكن الكوليسترول العاطل كمان علي. فاذا لانه هون في كوليسترول الاثنين، ولكن الاتش دي ال كوليسترول المنيح عليه كثير اكثر. نحن دائما نكون عم نحمي قلبنا مزبوط، بيكون في هالريشيو. وقت الاتش دي ال بيكون اعلى بكميه عاليه، فاذا هذا الشيء عم يحمينا. فتبين انه مع انه عم يعلي شوي ال دي ال، ولكن هالشيء ما اعطى خطر للقلب. واخيرا بدي اقول بهذا الموضوع انه القريدس بهيدي الدراسه بين انه وطى ترايغليسيرايد. فاذا هون ما بدنا نخاف انه هو بيحتوي الكوليسترول، عرفنا قديش وعرفنا كيف هو عم يرجع يحمي بطرق ثانيه. هلا ولكن لازم ناكل القريدس مشوي. طريقه التحضير هي اهم شغله 100%. ستيفاني ثانك يو رندا، بنرجع بنشوف فيك السبت ان الله راد. مشاهدينا وقفه ونتابع اللايف.